طيب انا هبتدي اقول لك بقى دكتور احمد امين، انا مش عارف دخل معايا دكتور رفعت مع احمد امين مع دكتور رفعت دكتور احمد امين بخصوص التدخين بقى والسجاير. انا اللي اعرفه عنك ان انت ما بتشربش سجاير. صحيح. انسان بيسموه جرين حاجه ايه environmental friendly يعني. لحد ما ايه اللي حصل بقى في كميه الدخان اللي كتير قوي في المسلسل ده؟ هو بص، هو طبعا في سجاير بتستخدم مخصوص للتصوير بتبقى ما فيهاش نيكوتين، فاحنا استخدمناها هي الاكتر يعني علشان خاطر الدخان يطلع. فاتت عليا انا. وكنا بنعمل السجاير على قد المشاهد قدر المستطاع يعني، علشان خاطر وانا صراحه كنت خايف احب الموضوع وامسك فيه شويه، لان انا بحب الشخصيه، فطول ما انا في جو الشخصيه طب ما الجو ظريف. بس يعني الحمد لله يعني اطمنك، الاشعه بتقول ان بس اداء مدخن كويس. كان في وعلى فكره هي في الاول خالص كان احمد بيمسك السيجاره كده ماسكه، فاكرها بتاعت اولى ثانوي اللي هو اللي هو لسه هيمسك السيجاره اول مره دي. ايوه وبعد كده انت بقيت تمسكها حلو جدا. لان فاكر برضو قعدنا انا وانت نتكلم في ان هم زمان كانوا يمسكوا السيجاره ازاي بالظبط، يمسكوا السيجاره كده، قعدنا ندور انا وعمرو على اعلانات السجاير القديمه ده حقيقي، ونتفرج ان في الستينات كان وفي الافلام. طب في اللقاءات التلفزيونيه كان عادي، في اللقاء التلفزيوني تلاقي ناس قاعدين بيدخنوا. فين الايام الحلوه دي؟ فكنا كان ليهم ماسكه مخصوصه طلع في مش ماسكه مخصوصه قد ما ان في شخصيات يعني اللي بيحط السيجاره هنا غير اللي بيحطها على الطرف، غير الماسكه الحريمي دايما ماسكاها يعني في بتعكس الشخصيه يعني، ماسكه السيجاره بتعكس الشخصيه. هو اهم حاجه كانت عند رفعت اسماعيل ان هو مدخن طول الوقت، فكانت لازم السيجاره تبقى جزء من ايده. يعني كانت لازم تبقى يعني هو بيتحرك وبيعمل حاجات وهو بيدخن بيسيبها في بقه احيانا والفكره كمان في ان احنا كنا بنقعد نتناقش في ان امتى يولع سيجاره يعني. هو ما كانش ايوه طبعا لان هو ده كان موضوع كبير. ايوه لان هو يعني ما كانش ممكن يبقى مش مدخن خالص، كان هيحصل ايه؟ لا ده هو جزء من الشخصيه، ده من تعريف رفعت اسماعيل في القصص ان هو يدخن كبرلين كما عندما دخلها الحلفاء. بالظبط. هو اصلا احنا اول ما قلنا عن المسلسل كان جالي تهديدات بالقتل. عارفين لو طلعت رفعت ما بيشربش سجاير اللي هو القراء اللي هو دي بالنسبه لهم حاجه ايقونيه جدا لرفعت اسماعيل. حتى نتفليكس كمنصه يعني عندهم هم اسمها ايه يعني عندهم كونشس في حته ان الابطال يطلعوا يشربوا سجاير. فكان نقاش كبير في الموضوع ده لحد ما وصلنا ان احنا هنتفق على اماكن دراميه معينه هو فعلا يشرب فيها سجاير. وده كان بالتواصل معاهم برضو، لان هم كان عندهم حته مهمه ان هم مش عايزين يروجوا للسجاير او يبقوا اوكي مع فكره ان الابطال بيشربوا سجاير على طول. فهو كان احيانا يستخبى ورا السيجاره، كان احيانا يطلع بعض الغضب في السيجاره. القهوه خير دي لازم تبقى مع السيجاره طبعا، القهوه طبعا بتبقى مع السيجاره. فلا كنا بنفكر امتى فعلا يبقى معاه سيجاره وهيستخدمها ازاي يعني. طب بالنسبه للعربيات المانيوال بقى بتاعت السبعينات اللي كنت بتسوقها، ما بتعرفش تسوق مانيوال على ما اعتقد صح؟ اتعلمت حاجات كتير قوي يعني بقيت انسان مختلف. انا ما بعرفش اسوق اصلا ما بعرفش اسوق يعني. انا ما بعرفش اسوق، ما بعرفش اعوم انت كده مش بتروج لنفسك كممثل خالص. بس هو زمان كان عندنا المشكله دي على فكره يعني. زمان كان يقول لك ايه اي حاجه يقول لك كممثل تعرف تعملها لازم تقول لازم تقول فانا في اول مشهد ليا كنت في البرنامج وبتعرف تركب خيل، قلت لهم حبيبي ما ده برنامجك انت ليه بتكذب؟ ما ده برنامج رايح تعمله وخلاص. فطبعا انا ركبت الحصان بمنظري، كنت عامل ملثم كده، ركبت الحصان شكلي كان مهزأ جدا على الحصان يعني في برميل على الحصان عمال يدقلك كده. فقاموا منزليني وجابوا الستانت، فده كان اول مشهد اصوره. فكنت خايف طول الوقت ان الستانت يكمل البرنامج مكاني لانه شاطر قوي، ركب الحصان حلو قوي ونزل كويس قوي. فانا ما بعرفش اسوق. انت مؤلف البرنامج شيل الحصان، حته الحصان. ما خلاص بقى كنا بنصور بقى. لا انا ما بعرفش اسوق، وكان مشاهد العربيات كانت بتاخد شويه وقت عشان هم خايفين مني طبعا، عشان ما اخبطش المعدات وما موتش حد وكده. فكنت بتعلم على قد المشهد بالظبط، وبيحطوا علامات وحواجز في الارض واسعاف وكده.